قيوم إليك أحتاج أرجوك بدموعي، صلي بحبك دوم أنا العصي عسى تغفر تراعي، من جرب يتلذذ بطاعتك سعيد. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أخي الكريم، أختي الكريمة، هل عرف الواحد منا الآن كيف أن علم الله تعالى هو الحل لجميع مشاكلنا؟ ببساطة، لأنه سبحانه يستطيع أن يعطيك من علمه ما يمكن به أن تعرف سبب وجود المشكلة الفلانية وكيف تحل المشكلة الفلانية، أن يعلمك كيف تحصل على الرزق الفلاني وأين تجد علاج المرض الفلاني، أن يعلمك ما هو أفضل طريق لمستقبلك ومتى هو أفضل وقت لكي تفعل كذا وكذا. كل شيء إنما حله يكون عن طريق علم الله تبارك وتعالى، والذي سيعطيك جزءا بسيطا منه، فإذا مشاكلك كلها تحل. طيب، كيف أحصل على هذا العلم؟ علم الله تعالى كيف أحصل عليه؟ اطلب منه سبحانه وهو سيعطيك. قال تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وهناك دعاء عظيم يدعو به النبي صلى الله عليه وسلم في كل صباح بعد أن يسلم من صلاة الفجر. كان صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول: اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أول شيء طلب العلم النافع، ففيه حل لكل مشاكلك. وهنالك وسيلة ثانية للحصول على علم الله تبارك وتعالى، وهي السعي إليه. يعني أظهر لله أنك فعلا تريد منه أن يعلمك، وليس فقط أن تدعو بلا عمل. لا، اجتهد واطلب هذا العلم، وربنا سبحانه سوف يعينك، سوف يسهل عليك ويرشدك أين تجد هذا العلم. قال تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. فعلم الله ثمين، علم الله شيء غال لا يعطي لأي أحد، فإذا رآك فعلا تدعو وتتحرى هذا العلم فإنه سوف يعلمك. والآن لدي سؤال: علم الله تعالى الذي يمكن أن يعطيك منه هذا توجد منه أنواع، فما هو أعظم علم يمكن أن نحصل عليه؟ أعظم علم يمكنك أن تتعلمه هو ما كان متعلقا به سبحانه. طبعا، فبما أنه سبحانه أعظم من في الوجود، فالعلم به سبحانه هو أعظم العلوم. ولهذا والله وأنا أحضر لهذا البرنامج كنت أستمتع بالحديث عنه سبحانه. من هو الله تعالى؟ وما هي أفعاله؟ وما هي صفاته؟ وفي كل يوم نتعرف عليه أكثر. والله القلب يمتلئ سعادة أثناء الحديث عن ذاته العظيمة سبحانه. فالحديث عنه جل جلاله هو أجمل حديث، لأنه هو سبحانه أجمل من في الوجود جل جلاله. وبالمناسبة، فإذا تعلمت العلم الشرعي وعلمته فهذا هو أعلى ما يمكن أن تصل إليه، بل إن العلم الشرعي النافع أفضل من العبادة. حتى ذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم رجلان، أحدهما عابد والآخر عالم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. كيف هي مرتبة النبي صلى الله عليه وسلم بالنسبة إلى أقل شخص في الأمة؟ هذا هو فضل من يعلم على من فقط يتعبد. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم زيادة في المكافأة للذي يعلم، قال: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحرها وحتى الحوت، يعني حتى الأسماك، قال: ليصلون على معلم الناس الخير، يدعون له، هو لا يشعر بكل هذه المخلوقات تدعو له. بل حتى في أمور الدنيا أن يعلمك الله عز ما ينفعك هو أفضل لك من مجرد مال يعطيك الله عز إياه. أن بعض الناس قد يحصل على المال من ورث، هبة، ولكن ليس لديه علم ولا حكمة فيضيع المال حتى يعود فقيرا. بعضهم فقير ما عنده مال، لكن يعلمه الله تعالى ما ينفعه من أمور الدنيا فيصبح غنيا هو وذريته وأجيال من بعده. قال تعالى: ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. أخي الكريم، أختي الكريمة، هنالك أمر آخر سوف أختم به، وهو متعلق بعلم الله تعالى. هذا الشيء سوف يشرح صدرك، وهو معرفة الواحد منا بعلم الله تعالى الذي تجعله مطمئنا مرتاحا
لا يقلق ولا يضطرب. لماذا؟ لأنه مطمئن إلى أن علم الله تعالى كفاية له. يعني الله تعالى يعلم عن مشاكلي، يعلم احتياجي، يعلم ضعفي ومرضي، يعلم ما هو الذي يؤلمني من جسدي، يعلم مقدار الألم النفسي والجسدي الذي أشعر به. إذا كان هو يعلم بي فلا يهمني غيره. إذا كان أحب من هو على قلبي وهو أرحم من في الوجود يعلم بحالي، إذن لن يضيعني سبحانه. هاجر عليه السلام لما تركها إبراهيم عليه السلام في واد بالصحراء لا ماء فيه ولا زرع وقتها، سألته سؤالا واضحا، قالت له: الله أمرك بهذا؟ قال: نعم. قالت: إذن لا يضيعنا. ثقة، اطمئنان بعلم الله تعالى وبحكمته وقدرته. أنت أيضا تعرف أنه سبحانه يعلم عن كل هذا، يعلم عن كل الذي يحزنك، ويعلم عن كل ما هو فعلا الآن يضايقك. فلا تقلق ولا تضطرب، اطمئن، فإن العليم سبحانه يعلم ماذا يفعل. أنت فقط افعل ما أمرك به هو سبحانه، وهو بعلمه سيدبر الأفضل لك. هذه الحلقة باختصار فيها 3 نقاط. النقطة الأولى أن الله تعالى عنده العلم الكامل، وأن العلم به سبحانه هو أفضل ما يمكن أن نتعلمه. النقطة الثانية أن علم الله تعالى هو الحل لكل مشاكلنا، وهو الاطمئنان لقلوبنا بأن نعرف أن الله بكل شيء عليم. النقطة الثالثة والأخيرة: إذا أردت العلم فاطلب منه سبحانه أن يعلمك، واجتهد في السعي للحصول على هذا العلم، وهو سبحانه سوف يعينك. فما أجمل التعرف على إلهنا، والله نريد أن نتعرف عليه أكثر. فاللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. نسألك الفردوس الأعلى من الجنة لنا ولوالدينا وذرياتنا وأزواجنا وإخواننا وأخواتنا ولجميع المسلمين. اللهم آمين، والحمد لله رب العالمين. إلهي يا قيوم إليك أحتاج، أرجوك بدموعي صلي بحبك دوم. أنا العصي عسى تغفر تراعي، من جرب يتلذذ بطاعتك سعيد. لبيك يا أقرب من الحبل الوريد.